نعرف وحدة كانت عينها دايرة طلعوها ولاية. قالك خطرة واحد السيد رقد على 8 تاع الليل لبزها. قالك هذه واحد الخطرة واحد المرأة طلقت شعرها هرب لها. ماما علاه كي نحكو حكاية جدي يضحك 3 خطرات، راك عارف علاها. المرة الأولى يضحك علينا حنايا كي شوفنا نضحكو، والمرة الزوجة يضحك على الحكاية كي يفهمها، والمرة الثالثة يضحك على روحو خطراكش ما فهمش الحكاية المرة الأولى كاع. هذا ما كان. ماما واش رايك نروح نحكمو وحده في الشومبرا ونحكي له حكاية ونشوفو واش يدير؟ روح جرب. جدي قالك واحد السيد حكم بلاصتو باش يرقد. قاعد يستنى في النعاس، يستنى في النعاس، كي ما جاش رقد وخلاه. خلاص. وش تحوس؟ والو تصبح على خير. ماما جدي حكيت له حكاية ما ضحك لا مرة لا زوج لا 3 مرات، راك عارف علاش؟ لازم تجيب له واحد يضحك باه يعرفها حكاية. ها.